كيفية التخلص من السعال بالأعشاب والمشروبات والطرق الطبيعية. مع تغير حالة الطقس بين فصلي الخريف والشتاء، يتعرض الكثيرون إلى الإصابة بأمراض الجهاز التنفسي، ومن بينها البرد والإنفلونزا والسعال التي تحدث نتيجة العدوى الفيروسية. وينقسم السعال إلى نوعين، هما السعال الجاف والسعال الرطب، وكلاهما يسبب التعب للإنسان بشكل كبير، ومن الممكن اللجوء إلى الطبيب لوصف علاج للحالة، كما يمكنك اللجوء إلى جوار ذلك للطرق الطبيعية مثل الأعشاب والمشروبات التي تساهم في تقليل حدة السعال، مع ضرورة التأكد من الطبيب المعالج بشأن الأفضل منها لكل حالة. قبل الدخول في التفاصيل، لا تنسى الاشتراك بقناتنا ثقف عقلك وتفعيل زر الجرس ليصلك جديدنا. أعشاب للتخلص من السعال. أوراق النعناع. أوراق النعناع للتخلص من السعال. يحتوي النعناع على مادة المينيثول التي تساعد على التخلص من الاحتقان وتهدئة آلام الحلق، بالإضافة إلى أنه يساعد على التخلص من المخاط المسبب للسعال، ولهذا يمكنك استخدام أوراق النعناع من خلال غليها وتناولها أو إضافتها إلى الماء المغلي في حمام البخار واستنشاق البخار المتصاعد. الزعتر. يعد الزعتر من الأعشاب التي تساعد على التخلص من الكثير من أمراض الجهاز التنفسي، وهذا لأنه يحتوي على مركبات الفلافونيدات التي تساعد على التخلص من الالتهابات، منها التهابات الحلق، بالإضافة إلى التخفيف من السعال. ويمكنك تناول كوب من مغلي الزعتر للتخلص من السعال وأمراض الجهاز التنفسي. الزنجبيل للتخلص من السعال. الزنجبيل من الأعشاب التي تحتوي على مضادات للفيروسات التي تستخدم بفعالية في علاج حالات السعال، بالإضافة إلى أنه يساعد على التقليل من الالتهابات، خاصة التهاب الشعب الهوائية. وعليك بتناول مغلي الزنجبيل المبشور الطازج 2 يومياً. البابونج للتخلص من السعال. البابونج من الأعشاب التي تستخدم للتخلص من السعال، حيث إنه يساعد على توسيع الشعب الهوائية، كما أنه يساعد على التخلص من الإنفلونزا والبرد، وذلك من خلال تناول مغلي البابونج 2 خلال اليوم. إن أعجبك هذا الفيديو فلا تبخل علينا بضغط زر الإعجاب للفيديو والاشتراك بقناتنا ثقف عقلك، ولكي يصلك كل جديد قم بتفعيل جرس التنبيهات. إلى اللقاء.